صار فينا نفوت؟ ايه بس واحد واحد. بالاذن. عفوا مدام، مالك بك طالب شخص محدد. مين؟ اكيد عادل. بعدولي بعدولي. لا مو الاستاذ عادل. مين؟ لكن مين؟ برهوم. انا؟ ايه انت، تفضل. بعدولي شوي لو سمحتوا. برهوم. الحمد لله على سلامتك ابو مازن. برهوم برهوم، الله يسلمك. شلونك؟ تعال تعال تعال، اقعد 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 اقعد، عايزك بموضوع مهم كثير. اقعد. انت بتأمر ابو مازن. يلا يلا. شوف برهوم، مصيري مستقبلي وحياتي راح حطهم بين ايديك يا برهوم. الي الشرف يا ابو مازن، انا بخدمك بعيوني. شوف برهوم، يعني هو الشعر مهم كثير بحياة الناس. أنا ما بعرف ليش الناس ما بتعطيه حقه، يعني يا أخي ما بعرف ليش. الحياة صارت استهلاكية، صار الشاطر اللي بده يلحق ويخبش بالتاني، ما حدا عم بيهتم إلا بالمادة، بالمادة وبس يا برهوم. فعلا مالك بيك، فعلا معك حق. الناس صايرة عم تركض ورا مطامعها المادية وعم تنسى حاجاتها الروحية، وأنا برأيي الشعر هو الخلاص الوحيد للروح. يا سلام يا سلام على هالدرر اللي عم تقولها يا برهوم. برهوم، أنا آسف، أنا آسف على كل هالأيام اللي راحت اللي ما التقينا فيها أنا وياك فكريا. مو مشكلة، مو مشكلة يا أبو مازن. لا مشكلة، مشكلة. أنا خايف إنه أكون وعيت متأخر على هالحقيقة. بسيطة يعني. لا مو بسيطة، مو بسيطة أبدا. أنا زعلان من حالي لأنه أنا ما كنت أفضل أساسا. بتمون؟ لا ما بمون. ولك أنا كنت محسبك أجدب وعقلك جوزتين بخرج. أنا بحترم رأيك. لا لا تحترم رأيي، لا تحترم رأيي. أنا كنت أقول عنك إنك أنت فلحوص وعينك جوعانة وشرشوح. على راسي يا أبو مازن. لا سيدي مو على راسك. شوف أنا كلك على بعضك ما كنت شايلك من أرضك. طيب مثل ما بدك، بس هدي حالك. لا مو مثل ما بدي، مو مثل ما بدي. شوف أنا هلا عم حاكيك بصراحة، تعرف ليش؟ مشان نفتح صفحة جديدة أنا وياك، صفحة بيضة هيك مثل زهر الياسمين. الله الله، صاير شاعر يا عديل. عفوا قصدي يا مالك بيك. لك لا، برافو عليك. أنا هلا بلشت ارتاح. هلا هيك صار فيني أطلب منك طلب يعني بأريحية. بكل ممنونية يا عديل. شوف هذا الطلب ممكن يكون بالنسبة لك هو فرصة عمرك، بس بالنسبة لي يا برهوم هو مصير حياتي. أنا بفديك بروحي عديل. لا بشعرك. بشعري؟ إيه إيه بشعرك. بدي إياك تكتب لي غنية دعاية لجوارب السعادة، تمسح فيها مسح جوارب الساعات، تنسيهم ساعاتهم، تخلي الناس يمشوا بدون ساعات، تخليهم ينسوا كل شيء بالدنيا إلا السعادة وجوارب السعادة. برهوم برهوم برهوم، أنا لازم أنتصر، لازم أبقى أنا لحالي بالساحة، لحالي. فهمت برهوم؟ لازم أبقى لحالي، لازم أنتصر يا برهوم.